تحية ليكول السياسي المعقد اللي ما عندوش مشكل باش يخلص وحده بحالي. دري صروخ وصلت خليها تهضر عليك هكا. الله لا قلت لك الله الله. كاع داكشي ديال الجنس كيهزو doublure. راه بيرليس ما تكذبيش علينا ولا. زعما ماشي الروخ اللي كان، يعني جبتو واحد اخر. لا ماشي. ناري بغات بالت هاد خونا هاد بولحية هاد القردة. تشرحت بموسى قلنا لكم اخ شباكه، دابا لا عايشه حياتها. سمعتي اخي بينوكيو عنده اخ شيبة. بص صاحبي بيروكيو تفرج في بيرن اوت صاحبي بيروكيو. بيرن اوت لا اخويا ما تفرجش فيه. شنو هذا الشيء فيلم امريكاني؟ ويلا الصحابة فيلم مغربي اسمه امريكاني فيه ستيك تيك النحلة. فيلم مغربي سميتو بيرن اوت. اي ويلي اخي لما كاينش شنو بيرن اوت بالعربية اجي اخي نترجموها دابا، ما فهمتش علاش دايرينها ب l'anglais. Google traduction عافاك. احترق. دابا فيلم سميتو احترق، شنو يكون احترق في هذا الفيلم هذا؟ le therma ديالي. سي المونتاج دوز لينا اللقطة نشوفو دوز. من غير واحد السيرو سرق ليا صاكي وواحد l'avortement forcé. هادي ساره بيرليس وفي هذا الفيلم خدامه في الديور، ولكن ما تسعتانيش بالديور، تسعتاني مول الدار بعد الدار. مرة كتسيق بيديها مرة كتسيق بلسانها، فهمتيني؟ خدامه عند واحد السياسي كبير اللي هو دريس الروح. دريس الروح سياسي خباط. كيفاش اغتصبها؟ يتزوجوا وتسنى القضية. سهلة عنده سهلة. لا سهلة. انا غنبدا نجبد عاوتاني. لا خاي بيروكيو ما تجبدوش ما تجبدوش، ماشي انت اللي تجبدو في هاد الفيديو. اجي تشوف شكون اللي جبدو اجي، ولكن قبل راه لا واحد وان اكس بيت. وجه الفرق ديالكم في الدار وتربحوا داكشي الفلوس ما عليكم من الواقع ديال وان اكس بيت. وحتى كاين الماتش ديال البارسا والتشي، وحنا شكون اللي نشجعوا اخي نونوس؟ حنا نشجعوا البارسا حيت هي الفرقة اللي عرفت في هاد الجوج. بطبيعة الحال نتوما كتشجعوا البارسا في الماتش اللي كاين غدا. ما تنساوش code promo ديالنا اللي هو اللي هو كلشي باش تربحوا 900 درهم، وال lien كاين في اول commentaire. يا طلق لي بيرن اوت ويلي بيريك ويلي نضادر مشى ويلي كرم ساره بيرليس مشى. قاتل الجنسية قبل الزواج، كنت حاجة من هادشي ما توقع. العلاقات الجنسية قبل الزواج كاينين في هاد البلاد، بغينا هيا ولا بدات كرهنا. تسعر، وهي هي ناري ناري دبرات عليها دابا غادي يجبدوا. انت لقيت الحشيش عند بنتك؟ لا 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 غلطه بنتي، لا هذوك صعباتها. واخا سيدي المشكل ديما عند الاخرين. قلت لك بنتي لا. الدريس الراس هذا ما كيعرفش يمثل. قلت لك بنتي لا top line هذا. بحالك قلت لك بنتي لا غنشلك مع امك. قلت لك بنتي لا. بحالك هذا هو التمثيل اخي دريس الراس. قلت لك بنتي لا. مالك جالس في طواليط ولا شنو؟ انا من ديك النوع اللي كتفرغ عليها الكبت ديالك، لعب فيها moralisateur ضحية ليكول السياسي المعقد اللي ما عندوش مشكل باش يخلص وحده بحالي. دريس الروخ واش تخليها تهضر عليك هكا؟ الله لا قلت لك الله الله الله. دريس الروخ ماشي هكا تنعرفك اصاحبي. دريس الروخ اللي تنعرف. تهضر الشرف، ما تجبديش الشرف ديال بنتي، فهمتي؟ انا غنوليك الشرف، باغي تعرفي الشرف كي داير؟ انا غنوليك. ويلي اش هادشي تنشوف؟ نوليك الشرف، بنتي نوليك الشرف. كتهضر الشرف، هضر الشرف. بينوكيو واش تشوف داكشي اللي تنشوف ولا لا؟ كيفاش اخويا واش ضربوا حافي؟ لا لا هادشي كذوب اخي، هادشي ما يمكنش يضربوا حافي اخي. لا حتى انا ما فهمتش bro. لا لا لا. دغيا دغيا بسرعة القذف 20. تاكل l'avocat l'avocat. لا this is fake. دريس الروخ في الزقرس في قهوة ما تبقاش تاخذ نص نص، خذ زعزع باش ساعة وانت تتزعزع. دابا انا هاد اللقطة في السينما جاتني عادية، انت يا خاي بينوكيو تحركات فيك شي حاجة؟ بلاش اخي نشوف والو اخي شي حاجة والو عادي اخي. حيت الساط نص المغرب قال لك لا هاد اللقطة مخله للحياة وما خصهاش تدخل في الفيلم. خويا مخله للحياة هادشي اخي راه كيطرا ال real life. لا من غير real life الساط. واش دابا هي وراتك لو ديالها؟ لا. هو وراك العندليب ديالو؟ لا. لا. اذا هادشي ماشي هورنو. ما علينا دابا خاي بينوكيو نحطو راسنا في la peau ديال دوك خوتنا اللي تيقولوا هادشي ما plan. لا حنا هادشي ما عندناش، ما عمرنا شفناش. لا المشكل ماشي فيا حيت هادشي حركني، المشكل فيكم. فهمتي كيكون الساط super virgin وكي فهمتيني مخلي داكشي للحلال، في الحلال ما كيضربوش مقاد، فهمتي؟ يلا هضري يا ساره بيرليس دافعي على راسك. دابا انا في الانجليز par exemple avec les agents اللي عندنا في الخارج كاع داكشي ديال الجنس كيهزو doublure. ساره بيرليس ما تكذبيش علينا ولا. donc انا نقدر نقول لهم انا OK d'accord في هذا الدور فيه الجنس، ولكن ولا. منين غادي تجي هذيك la séquence غادي تحطوا شي وحده اخرى ماشي انا. بلاش شنو؟ والله حتى هي بالله ساره بيرليس وحده اللي كاينه. ما عرفتش اخي، بلاش اخي نعاودو. نعاودو. وترى والله حتى هي صاحبي، شوف شوف السنان صاحبي كي مقادين كذا بحال ساره بيرلي. انا الساط راه داكشي كيتقاد بالماكياج عشير. خدمنا لهم هذاك اللي خدم Avengers الاخر ديال مارفل، روادي كدا وقادوا ساره بيرلي جديدة حطوها تما ياك. شنو كيسحاب لك؟ واش كنتفلو هنا؟ راه السينما المغربية تطورات. Sinon, انا je fais attention. La vérité, je fais attention. Mais جدة مازال عايشة، امي مازال عايشة، الله يحفظهم ليا، donc ما بغيتهمش ما يبقاش يهضروا معايا. Voilà. ولكن انا خايب باش تعجبني ساره بيرليس ديما تتسقيك بواحد الضحيكه في الاخر. هذا هو الانسان الوحيد اللي فرحان في المغرب، بغاو يتعسوه مسكين تاو. بعدونا من ساره بيرليس عباد الله، راه غادي نبدا نجبدهم صرف حبيب بنات. دابا الساط، let's be honest. لنكون صرحاء. لحقاش هاد خوتنا هادو اللي كيكريتيسايزيو هاد الفتاة هادي، هما دوك الناس اللي تيتفرجوا تيقضيو غراض وتيجيهم داك الندم. عرفتي داك الندم اللي كيجيك مورا خبيطه، ناري اكسيداتني، مورا كيهز ال clavier. نحن في دولة إسلامية حرام. شي زويج مخل للحياه. لنقاطع سارة بيرليس. الخبيبات سير. خويا ندوزو لدريس الروخ نشوفو اش قال. دافع على راسك انت يلاه. الفيلم الاخير السينمائي Burn Out. ماشي Burn Out اخويا، تدير بحال شي homo sapiens. درتي لقطة كذلك مخله بالحياء. شفتيها؟ شفتها. عجباتك؟ ما عجبتنيش حيت قلت من الافضل كون كان السي دريس. شفتيني فيها؟ شفتك. شفتيني وجها؟ ها لا، وجه ما شفتكش. أيوا، الحمد ولكن لله. الشخصية غتقول لي زعما doubleur. لا، واش شفتيني؟ لا، واش شفتي وجهي؟ ولكن الشخصية ديال دريس الروخ لعبها. لا، ماشي الشخصية وتقول لي ديال زعما ماشي الروخ اللي كان، يعني جبتو واحد اخر. لا، ماشي. ناري على ناري بلاد بيلت هاد خونا، هاد بولحية، هاد القرد هذا خويا، القرد القرد وهالقرد. ومامون. راه واخا يكون هو راه في التمثيل راه ماشي هو دريس الروخ، راه هو ديك الشخصية اللي هو لعبها خويا القرد. صافي فهمتي، اتفقنا هوبو. ديال الانسان القديم. يا عصر ما قبل الجاهليه. اللي خرج من مورا البيك بان. هنا تجب واحد الفيديو ديال ساره بيرليس تتعاود لنا على الحادثه. وانا نقول اي اي اي. اي اي اي. خلات لي شي حاجة في le derme ديالي وتجرحت حيت الدم سال. الدم سال. عرفتي السؤال اللي تيدور ليا في راسي اخي بينوكيو هو كي بقات ديالك من ديك la scène، من ديك الحادثه؟ Le derme لاباس عليها، برات الحمد لله. الحمد لله. ما تجرحتش بموسى، قلنا لكم اخ شباكه، دابا لا عايشه حياتها. سمعتي اخي بينوكيو عنده اخ شيبة. ايوا اخي بينوكيو انت عارف اي فيديو تنبداو بالقصة موراها نكبو الميم. ورق ليا دريس الروخ تضرب الخوخ. سعدات الصراحة الصاط مامان. الصاط راه ما ضربش اصاحبي، راه ما ضربش. خويا بينوكيو تكلخ الله يحفظك وتيق باللي ضرب. نتكلخ نكون مغربي. صافي اصاحبي رجع التفكير ديالك 2000 عام اللور اصاحبي، مالك 365 days ديال المغرب. تفرجتي في 375؟ واش داك خونا اللي كيوحل في الجبال؟ لا، هي ديال داك خونا اللي تيوحلها هي في الجبل ديالو. تراها صورة بريئة لكنها تخفي الأسرار. بين تنتواني. رجل أعمال أصاحبي، الوقت راه هو الفلوس أصاحبي، دغيا دغيا باش ندوز. بن تنجبوا في ثواني. حكسي فينا غير عديان دابا يصحابهم المغاربة كاملين سخيفات كيجيبوه في 3 ثواني. ما عرفت مثل. هي الصراحة اخي دريس الروخ كان عليك تطول واحد شوية، فهمتيني؟ وحق الرب فلاش. تجيبو في ديك 20 ثانية. كمل اصاحبي كمل، وصلها شي 2 دقائق 3 دقائق. ساعة 2 سوايع، ضرب زعزعة اصاحبي، ضرب زعزعة. شفت كلشي دوا على ديك اللقطة ديالو مع ديك ختنا ونساو اللقطة ديالو في كازانيغرا. Of course اخي دريس الخبوط، دريس الخبيبيط. السي دريس الله يهديك راك كبرتي على داك الشيء. برك من الخبيطه. السي دريس، السي دريس الله يهديك. الفرقة خاي بينوكيو هو في كازانيغرا خبط بيدو، وفي Burn Out خبط بساره بيرليس مسكين. صح كتوري، صح كتوري. هو العكس ديال هذا الحيوان هذا الصراحه. Point noir عندك في حياتك هذيك مورا الخبيط جات عليك اخي 20 secondes، عمر شي دري تعاود تنعس معاه. يلا ان شاء الله هي في راسك خي دريس الروخ، والله يسهل عليك خوتي بعدهم ساره بيرليس راه كتمثل. لا هي لا دريس الروخ وا اتيريتني هذاك الشيء كاتيري المكبوت يا المكبوت. سي مونتاج. عاود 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 لي ديك اللقطة ما شفتهاش مزيان الله يحفظك عاود.